Salam alaikum jami'an. Aujourd'hui, j'ai essayé de vous présenter quelques exercices d'application des lois statistiques de la transmission des caractères héréditaires destinés aux étudiants de deuxième année baccalauréat option français, sciences de la vie de la Terre et sciences physiques. Comme vous savez que les examens en SVT sont subdivisés en deux grandes parties. La première partie, c'est la partie de restitution des connaissances, qui est des questions directes, et la deuxième partie, c'est la partie de raisonnement scientifique et communication écrite et graphique. Donc قبل نبداو بطبيعة الحال كنتمنى انكم تبارطاجيو هذه الفيديو هذه وتشجعونا وتدعمونا باش نقدروا اننا نستمروا معكم. بلا ما نضيعوا الوقت, on va passer aux premières questions. Définissez les termes suivants. عرف المصطلحات التالية. L'allèle, comme définition, c'est une version d'un gène qui peut varier d'un individu à un autre. الحليل هو عبارة عن نسخة أو ربما عن شكل من أشكال المورثة التي يمكن أن تتغير من عنصر إلى آخر. Un gène est un fragment d'ADN qui contrôle un caractère héréditaire précis. بالنسبة للمورثة فهي عبارة عن جزء من الADN الذي يتحكم في انتقال صفة وراثية معينة. Homozygote, si lorsque les cellules contiennent deux allèles identiques d'un gène donné. كنهضروا على الهوموزيغوت فاش كيكون عندنا واحد دي سيلول بطبيعة الحال تحتوي على جوج ديال الحليلات ديال نفس الجين. بطبيعة الحال هاد الحليل الشريطة ديال هاد الحليل تكون متشابهين من حيث الكاركتير, وكنرمزوا بطبيعة الحال بعض الرموز بأن عندنا مثلا كرونتا يعني أن الأليل أ هو نفسه النسخة ديالو أو الصورة ديالو المماثلة هي الأخرى, ولا بسيطة comme exemple. Hétérozygote, c'est lorsque les cellules contiennent deux allèles différentes d'un gène donné. العكس ديال الهوموزيغوت بطبيعة الحال بأن الخلايا تحتوي على حليلين ديال واحد نفس الجين نفس المورثة ولكن مختلفين. Génotype, la composition allélique de tous les gènes d'un individu. parce que نقول الجينوتيب بطبيعة الحال هو la composition allélique هي مجموع الحليلات ديال جميع المورثات ديال نفس العنصر. Phénotype, c'est un ensemble des caractères résultant de l'expression du génotype. هي مجموعة من المظاهر الناتجة عن تعبير الجينوتيب أو مورثة معينة بين قوسين. L'hybridation, on parle de l'hybridation lorsqu'on fait un croisement entre deux individus de même espèce ayant des génotypes ou phénotypes différents concernant le même caractère héréditaire. دونك كنهضروا على ليبريداسيون بطبيعة الحال أو هوجنا فاش كنهضروا على تزاوج ما بين جوج ديال العناصر ديال نفس النوع ولكن عندهم دي جينوتيب أو فينوتيب مختلفين, مظاهر مختلفة بالنسبة لنفس الصفة الوراثية. Lignée pure ou race pure, comme définition, se dit pour les homozygotes. يعني مثلا نقولوا race pure est égal homozygote. تقريبا زعما إلا بغينا نأكسبتو نديرو est égal. Donc, se dit pour les homozygotes ou patrimoine génétique est identique. يعني عندهم نفس الحليلات même allèle. هذا بالنسبة لكلك définitions concernant les lois statistiques. Donc, passons à la deuxième question. Énoncer, on a donné l'énoncé des trois lois de مانديل. غادي نحاولوا فقط غير نفكروا, هذه فرصه باش نفكروا بالقوانين ديال مانديل بطبيعه الحال الثلاثه اللي كيعتمد عليهم في دراسه انتقال صفات مورثه عبر توالد او تزاوج ما بين مجموعه من لي سوش بطبيعه الحال ديال الانديفيدو. دونك البروميير لوا دو مانديل, loi d'uniformité des hybrides de la première génération F1. اش كيقول؟ Lorsqu'on croise deux races pures avec deux phénotypes différents, les individus de la génération F1 sont hybrides et semblables les uns aux autres. Même phénotype,
ميم جينوتيب. باختصار أن هذا القانون الأول اش كيقول؟ بأنه إلا درنا تزاوج ما بين جوج ديال العناصر من سلالة نقية وعندهم مظهر خارجي مختلف، كنحصلوا على الجينيراسيون اف 1، على الخلف اف 1 اللي غادي يكونوا هجناء ومتشابهين بالنسبة للمظهر الخارجي وكذلك بالنسبة للحليلات اللي عندهم. صافي. دونك هذا بالنسبة للبروميير لوا. باختصار إلا كانوا دي بارون دو راس بيور، خاص الجينيراسيون اف 1 تخرج إبغيد اي سومبلابل، خاصهم يخرجوا متشابهين كاملين وعندهم دي زاليل ديفيرونت، يعني هيتيروزيغوت. بالنسبة للدوزيام لوا دو مانديل، لوا دو لا بورتي دي غاميت، نقاوة الأمشاج. اش كيقول؟ Les allèles d'un même couple se disjoignent lors de la formation des gamètes. Chaque gamète ne contient que l'un ou l'autre des allèles, donc le gamète est toujours pur. باختصار بالنسبة لهذا القانون اش كيقول؟ كيقول بأن الحليلات ديال نفس الأزواج طبيعة الحال كتفرق lors de la formation des gamètes، أثناء تشكل الأمشاج، يعني أثناء عملية انقسام الاختزالي لاميوز، خصوصا في ليزانافاز. دونك في الانافاز فإن الحليلات ديال نفس الجين كيتفرقوا، كل واحدهم كيمشي لواحد أحد الأقطاب ديال الخلية. Donc chaque gamète ne contient que l'un ou l'autre des allèles, donc les gamètes ou le gamète est toujours pur. وبالتالي فإن كل مشيج يحتوي فقط على نسخة واحدة من لو جين إستوديي، يعني أحد الحليلين، إما الأول ولا الثاني بين قوسين. ما يمكنش يحصل عليه ويكون مثلا بجوج إلا إذا كانت حالة شاذة بين قوسين. دونك هنا تنقول بأن لي gamètes est toujours خصهم يكونوا دائما نقيين في هذه الحاله. دونك هذا الدوزيام لو دو مانديل غالبا ما كنذكروش وما كنهضروش عليه الا تطلب منا مثلا في الكيسيون ديريكت كما قلنا دابا. علاش؟ لان هذا البروميير لوا الي توجور ابليكابل بالنسبه لي كروزمون اللي كنستخدموهم في لو كور ديالنا وفي لي زيكزارسيس ديالنا اونتر بارونتيز. بالنسبه لا تروازيام لوا دو مانديل، لوا دو لا سيباراسيون انديبوندون دي زاليل، يعني هجرة المستقلة للحليلات والعشوائية كذلك. اش كيقول؟ au cours de la méiose، أثناء انقسام اختزالي، les deux allèles de même gène، حليلي نفس المورثة se séparent كيتفرقوا de façon indépendante بطريقة مستقلة، كل واحدهم مستقل على الآخر طبيعي الحال. صافي. يعني ماشي ضروري الا مشى مثلا واحد فيهم واحد جاي الاوبليجي يمشي واحد مثلا مع الاخر مثلا يمشي نفس الجهته الى غير ذلك. يعني كتكون الاستقلال ديال كل واحد فيهم كيمشي لان دي بول دو فاسون سبونتاني اي الياتوار، بطريقه عشوائيه. يعني ان واحد فيهم يقدر يمشي لواحد لو بول والاخر يمشي لو بول الاخر، القطب الاخر، ولا لانفيرس، هذاك اللي مشى لابول الاخر يمشي لابول الاخر. يعني ما كاينش المشكل بالنسبه للميغراسيون، يعني كل واحد فيهم كيشد الجهه اللي بغا بين قوسين. Et bien la formation des gamètes recombinés. Et bien la formation des gamètes recombinés وكيؤدي لتشكل طبيعة الحال أو ظهور بعض الأمشاج جديدة التركيب، ليست أمشاج أبوية بين قوسين. وهذا القانون طبيعة الحال نرجع إليه. بالنسبة لهذا القانون il est applicable seulement en cas de deux gènes liés indépendants عفوا. دونك بالنسبه لا تروازيام لو دومان ديال نعاود بانها كترتبط دائما او كيتحقق في حاله واحده الا كانت المورثتين مستقلتين، دي جين دو جين انديبوندونت. فاش كيكون دو مورثتين مستقلتين هذا القانون كيتطبق، ولكن في الحاله ديال المورثتين المرتبطتين يعني جيليي هذا القانون ما عمرو كيتطبق. صافي. دونك اوتوماتيكون فاش تعرف وتستنتج بان طبيعة الحال الحليلين أو المورثتين اللي كتدرسوهم مرتبطتين أو مستقلتين تقدر تكون مباشرة بأن هاد لا لوا إلي أبليكابل ولا با أبليكابل. في حالة مستقلة فهي أبليكابل، وفي حالة مورثتين مرتبطتين ني با أبليكابل ولا ني با فيريفيي. C'est bien. Donc on va passer. Question à multiples choix. Cochez là où les bonnes réponses. يعني هنا كيعطيك بطبيعة الحال اقتراحات أو أسئلة ذات أجوبة متعددة، وأنت غتختار الجواب الصحيح من بين لي شوا اللي كيتعطاو. نبداو مباشرة. بالنسبة première suggestion, un individu portant les deux formes alléliques différentes
et à ligne pure un hybride homozygote. دونك شنو كيقول هنا؟ الا كان عندنا واحد الشخص او واحد العنصر حامل لجوج ديال الحليلات مختلفين ديال نفس لو جين، واش كيتسمى او كيتصنف ما بين السلالات النقيه او كيتعتبر بانه سلاله نقيه، واش كيتعتبر جين، واش كيتعتبر اوموزيغوت. دونك الجواب الصحيح هنا في نظركم شنو هو؟ دو زاليل ديفيرونت، يعني غادي يكون الجواب بي، يعني ابريد. صافي، ابريد هو الجواب الصحيح. بالنسبة à la deuxième suggestion, de le cas d'un couple d'allèles avec codominance في حالة حليلين عندهم تساوي السيادة. Les proportions phénotypiques observées dans F2 sont المظاهر اللي غنشوفوهم بطبيعة الحال بالنسبة للجينيراسيون F2 هما واش 3 على 4 1 على 4 3 كار 1 كار، ولا 2 tiers 1 tiers، ولا 1 quart 1 demi 1 quart. دونك شكون فيهم اللي صحاح في الحاله ديال لا كودومينونس، في حاله تساوي السياده. فاش كنديرو تزاوج ما بين اف 1 مع اف 1 كيعطينا الجينيراسيون اف 2. واش لي بروبورسيون ديالهم غادي يكونوا 3 على 4 1 على 4، ولا 2 على 3 1 على 3، ولا 1 على 4 1 على 2 1 على 4؟ الجواب الصحيح في هذه الحاله مادام كان عندنا لا كودومينونس هو الجواب سي. دونك فيما درتو تزاوج ما بين اف 1 مع اف 1 في حالة المونوفيديزم، في حالة هجونة أحادية، وحصلتو على مظاهر خارجية بهاد الأرقام هادو، فهاد الشيء كيدل على أننا كنهضرو على تساوي السيادة. دونك سي هو اللي صحيح. مزيان. لا تروازيام سوجيستيون، دو جين انديبوندون سون. نتكلم عن مورثتين مستقلتين sont portés par le même chromosome. إلا كانوا كيتهزوا أو محمولين على نفس الكروموزوم، ولا portés par deux chromosomes différents، ولا كيتهزوا على جوج ديال لي كروموزوم مختلفين، الكروموزوم تاع الحيوان والصبغيات، ولا كيكونوا مهزوزين على دو كروموزوم اومولوج، يعني فاش كيتهزوا على جوج ديال لي كروموزوم اللي هما متماثلين بين قوسين. دونك شكون اللي صحيح؟ هنا دو جين انديبوندونت مستقلين. فاش كنقولوا مستقلين يعني كل واحد فيهم خصو يكون مهزوز على كروموزوم مختلف، وبالتالي الجواب اللي غيكون صحيح هو الجواب بتي بي، بورتي بار دو كروموزوم ديفيرونت. لا كاتريام سوجيستيون، دو جين ليي سون. كنهضروا على مورثتين مرتبطتين امتى؟ واش بالنسبه لهذه الحاله اسكو توجور اوتوزومال؟ اش كنقصدو باوتوزومال؟ يعني كيكونوا محمولين دائما على الصبغيات اللاجنسيه، ولا بورتي اونيكمون بار لي كروموزوم سكسيين، ولا كيكونوا مهزوزين فقط على الصبغيات الجنسيه، ولا واش كيكون مهزوز بورتي بار ان ميم كروموزوم كيتهزوا على نفس الكروموزوم. دونك مادام انهم لي مرتبطين يعني غادي يكونوا مهزوزين على نفس الكروماتيد، نفس الكروموزوم سامبل، وبالتالي الجواب اللي غادي يكون صحيح هو انهم بورتي باغ ان ميم كروموزوم. اما بالنسبه للحالتين الاولين فما كاينينش، ممكن يكونوا مهزوزين مرتبطين ومهزوزين على الصبغيات اللاجنسيه، كما يقدروا يكونوا مرتبطين ومهزوزين على نفس الصبغي الجنسي. ما كانش فرق هنا بالنسبه للأ و بي. دونك 3 او سي هو اللي صحيحه. Cinquième suggestion, dans le cas de deux gènes indépendants, le test cross donne في حالة مورثتين مستقلتين التزاوج الاختباري كيعطينا 4 phénotypes en proportion équiprobable، كيعطينا 4 المظاهر متساويين من حيث النسبة المئوية، يعني 1 على 4 1 على 4 1 على 4 1 على 4، ولا كيعطينا 4 فينوتيب اون بروبورسيون انيغال، ولا كيعطينا 4 المظاهر ما مساويينش من حيث النسب المئويه ديالهم، ولا كيعطينا مظاهر بهاد النسب هادو 9 على 16 3 على 16 3 على 16 1 على 16. دونك شوفوا فيهم اللي صحاح. دونك لوغسكون بار دو دو جين انديبوندون بالنسبه للتيست كروس ديما كيعطينا 4 ديال لي فينوتيب بطبيعه الحال، ولكن دوك الربعه خصهم يكونوا متساويين من حيث النسب المئويه 25% لكل واحد.
اما الا كانوا بطبيعه الحال دو فينوتيب اون بروبورسيون انيغال غادي يكون العكس، يعني غادي يكونوا مرتبطين. اما بالنسبه لهاد القيم اللي تعطونا هنا 9 على 16 3 على 16 3 على 16 على 16، هاد القيم ليست متعلقه بالتزاوج الاختباري، وانما هي متعلقه بالتزاوج ما بين جوج العناصر ديال اف ان. مزيان. دونك الجواب الصحيح بالنسبه لهنايا هو بتيتا الاول. Sixième suggestion, les gamètes recombinés sont issus de الأمشاج الجديدة التركيب كتكون كتنحدر من واش دو brassage intrachromosomique en prophase 1 de la méiose، تخليط دم صبغي ديال في المرحلة التمهيدية الأولى ديال الاختزال الاختزالي، ولا بالبراساج intrachromosomique en prophase 2 de la méiose، ولا brassage interchromosomique en prophase 1 de la méiose. دونك فاش كنهضروا على مظاهر جديدة التركيب، ممكن انها تبان في البغاساج انتراكروموزوميك كما ممكن انها تبان في الحاله ديال البغاساج انتركروموزوميك، ولكن تحت شروط او في مراحل مختلفه. بالنسبه للبغاساج انتراكروموزوميك ديما كيكون في البروفاز 1 دو لا ميوز. صافي، البغاساج انتراكروموزوميك مرتبط بظاهره العبور، وظاهره العبور تتم خلال المرحله التمهيديه الاولى. بالنسبه للانتركروموزوميك باش نقول بان هاد لي غوكومبيني يبانو عندنا، خص واحد الشرط بان هاد القضيه كتوقع في لانافاز. صافي في لانافاز 2 بطبيعه الحال. لانافاز 2 كيخلي بان لي كروموزوم او لي غاميت يقدروا يبانو عندنا مظاهر جديده، منها بين قوسين. مفهوم هاد القضيه؟ دونك بالنسبه لهذا الاقتراح لي غاميت غوكومبيني سون ايسو دو، الاقتراح الصحيح ما بين الثلاثه هو الاقتراح الاول. فين شكون اللي خلاه يكون صحيح؟ هو هذا البروفاز 1، لان ظاهره العبور او الكروسونوفر se déroule pendant la prophase 1 de la méiose. C'est bien. La septième suggestion, la distance entre gènes، المسافة ما بين مورثات est déterminée par، كتحدد باش واش بلو بورسونتاج دي تيب ريكومبيني، واش بالنسبة للمئوية ديال العناصر الجديدة التركيب، ولا لو بورسونتاج دي تيب بارونتو اونيكمون، ولا بالاعتماد على النسبة المئوية ديال المظاهر الأبوية لوحدها، ولا لو بورسونتاج دي تيب بارونتو اي دي تيب ريكومبيني معا بجوج بهم بطبيعة الحال. دونك في هذه الحالة بطبيعة الحال عرفنا بأن لا ديستونس اونتر دي جين اي ايكيفالون او بورسونتاج دي تيب ريكومبيني بوحدهم، وبالتالي في هذه الحالة فإن الجواب الصحيح هو الجواب بتيتا، بحكم أن لي غوكومبيني النسب المئوية ديالهم équivalent de la distance en centimorgan. Donc le jawab صحيح هو بتيتا. La huitième suggestion, de le cas d'hérédité liée au sexe في حالة مورثة مرتبطة بالجنس، il y a exception de، كيكون عندنا استثناء ديالاش؟ واش de la première loi de Mendel، la deuxième loi de Mendel، ولا la troisième loi de Mendel. في هذه الحالة هذه ديال مورثة مرتبطة بالجنس، ليكسيبسيون أو الحالة الاستثنائية هي البروميير لوا دو مانديل. اش كيعني هادشي؟ بأن في حالة مورثة مرتبطة بالجنس فإن الأبوين كيكونوا من سلالة نقية دو راس بيغ، وكيعطيونا اف ان دو فينوتيب ديفيرونت، كيعطينا اف ان عندهم مظاهر مختلفة. دونك حالة استثنائية، لأن اللوا دو مانديل اش كيقول؟ كيقول إلا كان تزاوج ما بين جوج ديال السلالات النقية خص ضروري اف ان تكون كلها أو العناصر ديالها كيكونوا متشابهين، ولكن في هذه الحالة ما كيكونوش متشابهين واخا أن لي بارون سون دو راس بيغ. في هذه الحالة ليكسيبسيون هو لوا البروميير لوا دو مانديل. وفاش طيحوا نتوما في هذه الحالة هذه باش كتلقاو بأن درنا تزاوج ما بين جوج ديال لي بارون دو راس بيغ وعطاونا اف ان هيتيروجين، في هذه الحالة مباشرة كنستنتجو بأن كاين تما مورثة مرتبطة بالجنس. سي بيان، اون فا باسي. La ségrégation indépendante des gènes allèles se passe quand؟ الافتراق المستقل ديال الحليلات ديال نفس المورثة se passe quand؟ كتم امتى؟ lorsque les deux gènes allèles sont liés، يعني التفرقة المستقلة، la séparation indépendante
هنا كيفكرنا بطبيعة الحال بالتروازيام لوا دو مانديل. في حالة ما إلا كانوا لي جين أليليكسون ليي، يعني كانوا مورثتين مرتبطتين، ولا في حالة إلا كانوا لي دو جين أليل سون انديبوندون فاش كيكونوا مورثات مستقلة، ولا فاش كيكونوا لي دو جين أليل سون بورتي باغ ان كروموزوم سكسيال فاش كيكونوا مرتبطين أو محمولين على الصبغات الجنسية. دونك في هذه الحالة لا سيغريغاسيون انديبوندونت، الهجرة المستقلة ديال المورثات أو الحليلات ديال واحد لو جين كتوقع إلا كانوا عندنا دو جين الداليل انديبوندون فاش كيكونوا مستقلين. اما الا كانوا مرتبطين راه فين ما مشى واحد راه اوبليجي غادي يمشي معاه داخل الاخر اللي مرتبط معاه. ولكن هنا فاش تكون عندنا الاستقلاليه خص يكونوا مورثات مستقله. دونك الجواب الصحيح هو بتي بي. سي بيان. On va passer. En passant au deuxième partie, il y a raisonnement scientifique et communication écrite et graphique. غنحاول نخدم معكم واحد ليكزارسيس ومن بعد نحاولوا نديفلوبيو ونخدموا مختلف الانواع ديال التمارين الى شجعتونا بطبيعه الحال و شجعتونا وبارطاجيتوا هذا الفيديو هذا مع الاصدقاء ديالكم او في لي جروب اللي كتعرفوا. دونك باش انا ندير مثلا ليتود دان كروازمون خصنا نمشيو بواحد التسلسل اللي هو منطقي. اي كروازمون اي تزاوج عطاك في لي دوني ديال واحد ليكزارسيس خصك تفكر بهذا المنطق هذا وتمشي بهذا التسلسل. اول حاجه شنو هي؟ هو نحددو لا ميثود دو ترانسميسيون دان كاركتير، يعني كومون سو ترانسمي سو كاركتير. وباش نحددو هذا الشيء اول حاجه كنهضروا عليها هي ديتيرميني لو تيب ديبريديزم، واش il s'agit دو مونو هيبريديزم ولا ديبريديزم، واش يتعلق الامر بهجونه احاديه ولا هجونه ثنائيه. هذه اول حاجه كنحطها في الجمله ديالي او في التعبير ديالي او الجواب ديالي على التمرين اللي كيخص تزاوجات بين قوسين. اشنو الفرق ما بين مونو هيبريديزم مع دي هيبريديزم؟ الفرق ما بين مونو هيبريديزم اون بارل دو مونو هيبريديزم لوغسكون ليتود فاش كنكونوا كندرسوا انتقال مورثه واحده، يعني لا ترانسميسيون دان سول كاركتير. بينما كنهضروا على ديبريديزم او هجونه ثنائيه في حاله ما الا كنا كندرسوا انتقال صفتين معا بين قوسين. صافي. ديبريديزم lorsqu'on étude la transmission de deux caractères, monhybridisme lorsqu'on étude la transmission d'un seul caractère. من بعد هذه كنفيريفيو la première loi de Mendel. Est-ce que la première loi de Mendel est vérifiée؟ صافي. خصوصا فاش كندير مثلا تزاوج بين بي 1 مع بي 2 كنشوفوا اف 1 باش تعطينا الفكره على لو بروميير لوا دو مانديل اسكي لي فيريفي او ني با فيريفي. ثالث حاجه كنهضروا عليها هي لا ديتيرميني لي زالي ايتوديي. غنحاولوا نحددوا اشنو هما المورثات اللي كندرسوا. الا كان مثلا مور ايبريديزم كيقول بان المورثات المدروسه هي مثلا لون الشعر او لون الفرو او لون العينين اكسيتيرا، ولا كانوا بطبيعه الحال جوج ديال دي كاركتير غتقول اننا كندرسوا الصفه انتقال الصفه الفلانيه رقم واحد مثلا لون العينين وانتقال طول الاجنحه. يعني كتحاول توصف لنا وتقول لنا اشنو هما لي كاركتير اللي كندرسوهم، وهما غالبا اصلا هذا دي كيتذكر بين قوسين فاش كتقول بانه يساجي دو مونيبريزم ولا ديبريزم ممكن انكم تذكروهم مع هذه الجمله الاولى بين قوسين. من بعد كندوزو لا دومينونس. لا دومينونس راه كنجبدوها من الجواب على la vérification de première loi de Mendel. صافي مزيان. ومن بعد كندوزو للدوزيام ايطاب. دونك هنا بالنسبه للسؤال الاول اناليزي ولا كوبوفي دو ديبيغ ابارتيغ دو سو كروازمون ولا شي حاجه، حاول تشوف هاد لي بوين كاملين باربعه خصك تجاوب عليهم الا لقيتي شي حاجه كتدل عليهم. صافي. الدوزيام ايطاب سي ليشيكي دو كروازمون دي كروازمون ايتوديي. غنحاول ندير مثلا شبكه التزاوج. بالنسبه لانجاز شبكه التزاوج كدوز حتى هي بهاد المراحل هادو. اول حاجه كنديروها شنو هي دوني لو فينوتيب دي زانديفيدو كروازي. دونك هادوك الجوج ديال العناصر اللي كندير التزاوج بيناتهم غادي نحدد الفينوتيب ديالهم. وباش نحدد الفينوتيب ديجا خصنا نعرف لا دومينونس شكون فيهم اللي سائل شكون فيهم اللي متنحي دومين ريسيسيف. من بعد ما نحدد لي فينوتيب خصني نحدد الجينوتيب دي زانديفيدو كروازي، يعني الشكل ديال الحليلات ديالهم كيفاش داير، واش اوموزيغوت واش هيتيروزيغوت اكسيتيرا. وهذا الشيء بطبيعه الحال استنادا للجواب على اسكو لا بروميير لوا دو مانديل اي فيريفيي. النقطه المواليه هي لي غاميت برودويت افيك لي بورسونتاج ديالها.
دونك هنا غادي نحاولوا نشوفوا مختلف الامشاج اللي يمكن اننا نحصلوا عليهم من هاد الابوين بين قوسين مع النسب المئويه ديالهم. الا كانوا طبيعه الحال دو غاس بيغ راه كنحصلوا على واحد النوع، اما الا كانوا دو غاس طبيعه الحال دو غاس كي نو سون با بيغ، في هذه الحاله لابد غادي نحصلوا على دي بورسونتاج اللي هما ديفيرونت. وغنشوفوا هاد الامثله بين قوسين بالنسبه للتمارين ان شاء الله. Le point الرابع déduire le phénotype de et le phénotype et le génotype de la descendance. من بعد غادي نحاولوا نستنتجوا الفينوتيب او المظهر الخارجي للجيل اف واحد مع الجينوتيب ديالها اكسيتيرا، وهذا الشيء على حساب المعطيات السابقه. واخر حاجه غادي نحاول نديروا مقارنه كومباري لي ريزولتا تيوريك، مقارنه بين النتائج النظريه اللي حنا كنوجدوها وكان عن طريقه شبكه التزاوج افيك لي ريزولتا اكسبيريمونطال الى تعطونا مع النتائج التجريبيه اللي كيكونوا في المعطيات. نشوفوا نديروا مقارنه، الا كانوا بحال راه كيعنيو واحد الحاجه، الا كانوا مختلفين راه كيعنيو حاجه اخرى. مزيان، نحاولوا نطبقوا هذه السلسله هذه على التمرين الموالي. Le premier exercice. Le document ci-contre représente des résultats d'une expérience de mono-hybridisme réalisée avec des belles de nuit. واحد النوع ديال الازهار بين قوسين. دونك هنا بالنسبه لهاد اكسبيريونس il s'agit de mono-hybridisme، يعني هجونه احاديه. فاش كنقولوا mono-hybridisme قلنا يعني عندنا انتقال صفه واحده. مزيان، غنشوفوا اشنو كيقول التزاوج انطلاقا من هاد الوثيقه هذه. هنا درنا تزاوج ما بين دو غاس بيغ، هي مكتوبه هنايا سلاله نقيه ديال اشجار كيعطيونا ازهار بذات لون ابيض دي فلور بلون اي دي فلور روج فيكونداسيون كروازي. فاش درنا التزاوج بين الازهار او النباتات المزهره ذات ازهار بيضاء مع نباتات اخرى ذات ازهار حمراء، حصلنا في الجينيراسيون اف 1 هيبريد هجناء على ازهار ذات مظهر وسيط، اللون ديالهم وردي، وهو عباره عن مظهر ماشي احمر وماشي ابيض، هو خليط ما بين الاحمر والابيض. صافي، دونك عطانا بطبيعه الحال اف 1 كلهم عندهم نفس المظهر اللي هو دي فلور روز. من بعد درنا دوزيام كروازمون ما بين لي دو زانديفيدو دو اف 1، درنا اف 1 في واحد اف 1 اخر وحصلنا على اف 2 بهذه المظاهر طبيعه الحال. صافي، مظاهر فيها الحمراء والبيضاء وكذلك المظاهر الورديه. ودرنا تزاوج اخر وحصلنا على نفس المظاهر، ولكن النسب المئويه كتختلف كل ما درنا تزاوج موالي اكسيتيرا. صافي، مزيان. اش نطلب لنا بالنسبه لاكتيفيتي؟ Qu'est-ce que vous pouvez déduire des résultats de premier croisement؟ ماذا يمكنك استنتاجه انطلاقا من نتائج اول تزاوج؟ التزاوج الاول هو هذا ما بين دو غاس بيغ وعطاتنا جينيراسيون اف 1 كلهم عندهم نفس المظهر الخارجي اللي هو لون ازهار ورديه. والدوزيام كيسيون دوني اون انتربريتاسيون دو chromosomique plutôt interprétation chromosomique pour les deux croisements. لي دو كروازمون الاولى، الكروازمون الاول غنعطيو التفسير الصبغي ديالها ونعطيو التفسير الصبغي ديال التزاوج التالي. هادشي اللي مطلوب بالنسبه لهاد التمرين هذا. دونك بالنسبه للسؤال الاول راه كيكون بصيغ متعدده، يقدر يقول لك ديتيرميني لو مود دو ترانسميسيون، راه نفس الحاجه. هذا التعبير ولا ديتيرميني لو مود دو ترانسميسيون ولا اناليزي لي كروازمون الكروازمون الفلاني ولا غير ذلك، راه كيطلب منك نفس الحاجه، وبالتالي غتجاوب بنفس لا ميثود اونتر بارونتيز. نشوفوا الجواب كيفاش داير. بالنسبه للبروميير كيسيون قلنا بانه غادي نهضروا نحددوا واش يلصاجي دو مونو هيبريديزم ولا دي هيبريديزم. في هذه الحاله راه ذكروا لنا ديجا بانه مونو هيبريديزم، غادي نحاول نذكر بها ونقول بان il s'agit de monohybridisme. علاش؟ puisque on étude la transmission d'un seul caractère اللي هو la couleur des fleurs. سي بيان، هادشي اللي مكتوب هنايا. نشوف مرحبا بحال بعد تشوفوا بعدا داكشي اللي مكتوب وحنا كنقراو مجموعين اونصومبل. analyser interpréter donc étude d'un seul caractère héréditaire، دراسة صفة وراثية واحدة donc couleur du fleur اللي هي لون الأزهار. donc il s'agit d'un monohybridisme، donc يتعلق الأمر بهجونة أحادية. وقلنا هذه أول حاجة كنحاولوا نشيروا لها مثلا في الجواب على السؤال الأول. من بعد F1
اي هوموجين. بالنسبه للجينيراسيون اللي حصلنا عليها في التزاوج الاول كلهم هوموجين، يعني ان عندهم نفس المظهر الخارجي 100%، عندهم نفس المظهر اللي هو ازهار ورديه. دونك لي بارون سون دو ليني بيور، وبالتالي هادشي كيدل على اش؟ بان الابوين من سلاله نقيه. واخا شاروا لها مثلا في المعطيات نحاولوا نذكروا بها سولون لا بروميير لوا دو مانديل، ولا نقدروا نقولوا مادام ان اف ان اي هوموجين دونك لو بروميير لوا دو مانديل اي ابليكابل. راه نفس الشيء، كتعني نفس الحاجه بين قوسين. مزيان. الخطوه الثانيه هي لا دومينونس. apparition d'un caractère intermédiaire. donc F1 خرج منهم واحد المظهر اللي هو وسيط ما بين المظهرين ديال الابوين، ماشي ديال الاب الاول وماشي ديال الاب الثاني، وسيط بيناتهم. ومادام انه وسيط بيناتهم شي لي زانديفيدو دي اف 1، دونك في هذه الحاله اون بارل دونك دون كودومينونس. في هذه الحاله كنهضروا على تساوي السياده. مزيان. انتربريتاسيون كروموزوميك. بالنسبه لتساوي السياده، الحروف اللي كنعطيو الا كان مثلا كنهضروا على الكولور دي فلور مثلا بلون، يعني غندور الرمز مثلا بي، وبالنسبه لو روج غنعطيوها ار. في هذه الحاله غنكتبهم كلهم بالكغا ماجوسكول طبيعه الحال. صافي. مزيان. انتربريتاسيون كروموزوميك. بالنسبه للانتربريتاسيون كروموزوميك كنديروا بهذا الشكل، بهذه المراحل كما قلنا في الاول. بروميير كروزمون فينوتيب اي جينوتيب دي بارون. ها الفينوتيب كيفاش كيتكتب؟ اونتر دو كروشي كنديروا لا ليتر كرون تير، وبالنسبه للاخر كرون بي بحكم بلون. وبالنسبه للجينوتيب ديالهم مادام انهم سلاله نقيه دونك غيكونوا حالات متشابهه، كرون تير كرون تير كرون بي. من بعد كنديروا كتوقع لا ميوز بور برودوير لي غاميت، غنحصلوا على 100% دي غاميت دو فينوتيب ار كرون تير و100% دو فينوتيب كرون بي. من بعد لا فيكونداسيون التزاوج او الخصاب بين قوسين. لا فيكونداسيون كنحصلوا على واحد الجينيراسيون اف 1 100% عندها مظهر وسيط ار بي، كيعني بان هادو عندهم مظهر وسيط بين الابوين، حتى واحد فيهم غالب الاخر، وبالتالي كيكتبوهم بجوج. والجينوتيب ديالهم مادام انهم بطبيعه الحال او لي بارون سون دي فينوتيب ديفيرون، دونك غادي يكونوا هيبريد، غادي يكون عندها كرون تير كرون بي. بالنسبه للدوزيام كروازمون درناه ما بين دوز اف 1 مع اف 1، ديجا عارفين الفينوتيب ديالهم والجينوتيب. لا ميوز غنحصلوا على 50% ديال واحد لي غاميت كرون تير و50% دي غاميت كرون بي. بالنسبه للوتر بارون اوسي ميم شوز، ان دومي ار اي ان دومي بي. من بعد لا فيكونداسيون كنحصلوا على اف 2. في هذه الحاله كنديروا شبكه التزاوج، لان عندنا اكثر من النوع ديال المشيج، وبالتالي نحاولوا نديروا لي شيكو دو كروزمون بهذا الشكل. داك الجدول بطبيعه الحال كنديروا المظاهر ديال الاب الاول مثلا من الفوق هنايا كرون تير فوا كرون تير. دونك في هذه الخانات كنحاولوا دائما نكتبوا الجينوتيب اللي كنحصلوا عليه، مثلا كرون تير اخصاب يعني اتحاد بين هذا وهذا، غنحصلوا على هذا الجينوتيب. دونك الفينوتيب ديالها هي كرون تير يعني غيخرجوا لنا دي فلور روج. بالنسبه لهذا بي كرون تير غنحصلوا على دي فلور اللي هما بطبيعه الحال غوز انترميديا. وبالنسبه لبي كرون تير غنحصلوا على كذلك نفس المظهر يعني ذات ازهار ورديه. وبالنسبه لاخر حاجه غنحصلوا على ازهار ذات مظهر ابيض بين قوسين. دونك هنا لي بورسونتاج شحال عندنا؟ هذا تعاود واحد المره، هذا واحد المره، دونك 1/4 ديال الخانات، 1/4، وهذا 1/4 كذلك، وهذا مظهر عنده جوج خانات من اصل 4، دونك 2/4. دونك هنا حصلنا باختصار كنكتبوا هذه الجمله ريزولتا دو اف 2 3 فينوتيب، 3 ديال المظاهر، 1/2 ار بي يعني ورديه، 1/4 كرون بي يعني بيضاء، و1/4 كرون تير يعني ازهار حمراء. كنتمنى انني نكون فتكم بطبيعه الحال في هذا الفيديو هذه. على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.